شهد العالم العديد من نظريات المؤامرة، شملت معظمها المخططات الحكومية السرية ومؤامرات القتل المدبرة وإخفاء أسرار تقنية معينة والعديد من المخططات الأخرى على مر التاريخ. في هذه الحلقة سوف نتعرف على ما هي نظريات المؤامرة، كيف بدأت، وما أبرز هذه النظريات. في البداية إن كنت تشاهدني لأول مرة فلا تتردد في دعمي بزر اللايك. هيا بنا. مرحبا بكم، أنا فؤاد الزعماري وهذه هي قناة عندي لك خبر. Conspiracy Theory أو نظرية المؤامرة هو مصطلح انتقاصي يشير إلى شرح لحادث أو موقف اعتمادا على مؤامرة لا مبرر لها، وعموما تأخذ المؤامرة في مضمونها على أفعال غير قانونية أو مؤذية تنفذها حكومة أو منظمة أو أفراد. تنتج نظرية المؤامرة في أغلب الحالات افتراضات تتناقض مع الفهم التاريخي السائد للحقائق البسيطة. وبحسب العالم السياسي مايكل باركون فإن نظرية المؤامرة تعتمد على قاعدة معينة، وهي أن الكون محكوم بتصميم ما. ولنظرية المؤامرة 3 مبادئ، وهي لا شيء يحدث بالصدفة ولا شيء يكون كما يبدو عليه، وكل شيء مرتبط ببعضه. ورد مصطلح نظرية المؤامرة لأول مرة بشكل صريح عام 1909 في أحد مقالات صحيفة The American Historical Review، وتم اعتماد المصطلح مع الزمن في عدة معاجم وقواميس. والمؤامرة بشكل عام مبنية على طرفين رئيسيين هما المتآمر والمتآمر عليه، كالمؤامرات بين حكومة دولة على حكومة دولة أخرى، أو المؤامرة بين الحكومة والشعب كإخفاء الحقائق وتزييفها وصياغة الأكاذيب بشكل منظم. ومن أبرز هذه النظريات نجد نظام عالمي جديد. تقول هذه النظرية بوجود مجموعة من النخب العالمية التي تتحكم وتتلاعب بالحكومات والصناعة والمنظمات الإعلامية في جميع أنحاء العالم، وتهدف للهيمنة على الدول بواسطة أداء النظام المصرفي المركزي، حيث قاموا بتمويل معظم الحروب الكبرى التي حدثت خلال القرنين الماضيين حسب زعمهم. يعتقد المؤمنون بهذه النظرية أن هذا المجلس السري ساهم في صعود الشيوعية والنازية في أوروبا، ويخططون للحروب لأنها تساعدهم على فرض سيطرتهم السياسية والاقتصادية. وبعض أصحاب هذه النظرية يقولون أن مركزهم الرئيسي في الغرب يقع تحت مطار دنفر الدولي، حيث بنوا مدينة ضخمة تحت الأرض. النظرية الثانية أحداث 11 سبتمبر. تشير نظرية المؤامرة إلى أن أحداث 11 سبتمبر التي وقعت عام 2001 في الولايات المتحدة الأمريكية تم السماح بحدوثها من قبل مسؤول الإدارة الأمريكية لتبرير الحرب على أفغانستان. وتشير نظرية أخرى أنها عملية منسقة من قبل عناصر لا صلة لها بالقاعدة بل أفراد في الحكومة الأمريكية، وتم الاستشهاد بأحد مشاهد الأفلام الأمريكية السابقة كدليل على النظرية، لتعود السينما كأحد المتهمين في تغذية خيال أصحاب نظرية المؤامرة. نظرية المنطقة 51 ربما تكون أحد أكثر نظريات المؤامرة انتشارا بين المراهقين في أمريكا تحديدا، والتي تقول أن القاعدة العسكرية الموجودة في ولاية نيفادا الأمريكية ذات السرية العالية والمحظورة على الناس دخولها ليست حقيقية، بل هي مكان لعقد اجتماعات مع كائنات فضائية، أو أنها مكان لتخزين الأطباق الطائرة التي تجدها السلطات الأمريكية. المنطقة 51 عادت للإعلام قبل فترة عندما حشد مراهقون أمريكيون في مجموعة فيسبوكية لغزوها سيرا على الأقدام، لكن الحدث لم يتحول لواقع، وذلك لوجود تحذيرات بأن القاعدة العسكرية لن تسمح بحدوث ذلك ولو لم يكن فيها فضائيون. نظرية جماعات الأرض المجوفة يؤمنون أن الأطباق الطائرة مصدرها من جوف الأرض، وأن هذه مؤامرة دولية عالمية للتستر على موقعهم الحقيقي ألا وهو العالم الداخلي، ويستشهدون بما حصل في حادثة روزويل وبما حدث في أنفاق دولزي وتصريحات المهندس المسؤول عليها فيليب
شنايدر، وبوقائع تاريخية حدثت إبان الحرب العالمية الثانية، حيث أن هتلر كان يؤمن بأن في جوف الأرض عالم مليء بالحياة وهناك بشر عمالقة للغاية. يؤمن أصحاب نظرية الأرض المجوفة أن القائد النازي هتلر لم يمت، بل هاجر إلى القطب الجنوبي، وأرسلت له الولايات المتحدة عدة أساطيل للقبض عليه، ولكنهم تم ردعهم من قبل أصحاب الأطباق الطائرة. نظرية اغتيال الرئيس الأمريكي جون كينيدي. كان اغتيال الرئيس الأمريكي جون كينيدي بتاريخ 22 نوفمبر عام 1963 محطا لعدد من نظريات المؤامرة وادعاءات غير معززة بأدلة، فذهبت هذه النظرية لإلقاء اللوم وراء اغتيال كينيدي على CIA، وكانت المخابرات المركزية الأمريكية أو المافيا أو نائب الرئيس حينها ليندون جونسون، أو رئيس الوزراء الكوبي آنذاك فيدل كاسترو، أو الاستخبارات السوفيتية، أو مزيج فيما بينها. تشير أحد التقريرات إلى كتابة أكثر من 1000 كتاب، وعلى الأقل فإن 90% من هذه الكتب كانت تتبنى رواية تدعي وجود نظرية ما حول اغتيال كينيدي، ولذلك فقط أصبح اغتيال كينيدي رمزا لنظرية المؤامرة بسبب كثرة التكهنات حول وفاته. نظرية فيروس كوفيد-19. في ظل انتشار الجائحة أصبحت تروج العديد من نظريات المؤامرة، حيث يقول البعض أن الذي صنع الفيروس هو بيل غيتس لتقليل عدد سكان العالم، ومن جهة أخرى يقول البعض أن فيروس كورونا قد تمت صناعته في أحد المختبرات ونشره محاولة متعمدة من قبل نخبة صغيرة من الأشخاص للتحكم بسكان الأرض، بينما يذهب البعض الآخر إلى أبعد من ذلك قائلا إن فيروس كورونا غير موجود وما هو إلا خدعة، والسبب الحقيقي للإغلاق هو منع الهجرة أو وضع نظام مراقبة جماعية على نطاق واسع. وفقا لاستطلاع أجرته جامعة بازل شمل حوالي 1600 شخص في ألمانيا والأنحاء السويسرية المتحدثة بالألمانية، يؤمن 10% من الأشخاص بقوة بواحدة على الأقل من نظريات المؤامرة ذات العلاقة بجائحة كوفيد-19 أو بإشاعات أخرى مشابهة. كما اتضح أن نسبة 20% آخرون يصدقون قليلا أو نسبيا بواحدة من تلك النظريات على الأقل، فيما صرح 70% أنهم لا يؤمنون بها أصلا. وفي الأخير، إن أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من الحلقات القادمة، ومشاركة الحلقة مع أصدقائكم لتعم الفائدة.